السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام. زول لا انت في الموضوع ده. هاي ها والله نعمه من كريم هسه جو يا مصطفى. يا زول اوي اوي اوي، والله انا جيت عند المركز. جيت عند المركز، كوليرا عديل، البلد فيها كوليرا. كوليرا؟ كوليرا عديل والله. كده يا ازيك انا جيت. يا زول يا زول ابعد مني، بركبك كده دقيقة اجيب بعيد، بركبك طوب انا. يا مصطفى. كده اجيب لي بعيد. كوليرا كوليرا. كوليرا عديل كده والله. انت جهادي؟ يا ما جات حد، انا قلت لك جيت بعد المركز. يا مصطفى مصطفى. امسك يا زول. انا المركز يا المركز. انا المركز. المركز. حمامه ولا دخلوني حمامه؟ دخلوني حمامه. المركز في حمام، المركز في حمام. المركز في حمامه. الليلة يا حليل والليلة يا حليل، الليلة يا حليل الحنين والليلة يا حليل الضنين، الليلة يا حليل. لك الله يقولوا لنا امشوا انتوا ما تتلموا في بيتك، بك واحدة تبكي في بيتها، في بيتك كيف يعني؟ احنا من قالتنا كده ده زين كده وفشينا غبينتنا في كيف؟ يا حليل الليلة ليك، الليلة يا حليل وراجل، يا حليل الليلة الحنين، يا حليل. حي يا حي يا حليل الليلة. حي الحمد لله ما معطرتين، الحمد لله. يا حليل الليلة يا حليل. الحمد لله يا عمي، الحمد لله، الحمد لله ما جاك اسهال. الحمد لله ما جاني، ما لكن انت اي حاجة من اي واحدة فيك تعملها دايراتنا سمحه كعبه بتفرقها بتنفعك دايراتنا. الناس تفكر كله الحاجة دي بتتناسب معاي ولا ما بتتناسب، الحاجة دي بتضرني ولا بتنفعني، بس شفتيها غيره عمياء دايرة. انا دي تاني، انا تاني التوبة التوبة، كان اشوف حاجة تانية عند زول واجي اقول دايرة نهاية. انا رسالة وبقول لك انا عندها ولا عندها. كده انا ماشي راجع ناس العادة دي. لا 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 لا. وبجي راجع. لا لا لا، شو تدخل لنا منها عاد ولا تجيب لنا منها مسوس ولا يخرج ما بتنقل. يا مرة. لا لا لا. يا مرة، بسم الله الرحمن الرحيم، ما انا لازم ارجع عشان نفضي البيت ده ونرشه ونرش البيوت اللي حوالينا، وما بيجينا عوج، بنجي هنا بنغسل يدينا بالمويه والصابون ونطلع ملابسنا، يا غسلناها بالكلور يا عرضناها لها شفت الشمس. كدي بس خلاص. ثاني ما في اي حاجة، ما في اي حاجة ان شاء الله ثاني. اكيد بابا الشارع بيجاي ماشي وين؟ بطني دي كركبه شوية. علينا الليلة يا اللي تفشتنا والليلة يا اللي كركبنا والليلة علينا، الليلة اطلبك وين والليلة اوديك وين والليلة يا حليلي الليلة ووبا. يا الله تقوية، يا الله هادي، يا الله تقف معه، يا الله. الليلة عليا، الليلة اضربك وين والليلة امشي بك وين والليلة اسوي شنو؟ يا ولية ما تطرطشي تتبسلي كده، شوفي كان في كيس اللي من التروية صوتي. يحتروي بري بري بري، والله ما شفته يعني. خلاص خلاص خلاص. يحتروي ده شنو؟ بري بري. خلاص خلاص، شفتي كوباية الشاي عثمان حسين في أي ماعون 6 كباب فيه موية وكوبين فيها و6 معالق بلا سكر ومعلقة واحد حقت ملح وصوتين جبين لك. شنو؟ كوباية الشاي عثمان حسين 6 كباب حقات موية عمليها 6 مرات كوبيها في ماعون و6 معالق حق السكر ومعلقة واحد حقت ملح وصوتين جميلة. 6 كبابي موية و6 معالق سكر وملعقة واحدة ملح، صح؟ خلاص خلاص، دي هينة كان، دي هينة هينة دي والله. يا مر يا مر، ما تدي لك كوباية زي الناس، الشيء ده ما بعادي بالهواء الا انت تلامسي لك سطح ملوث، وكان غسلت يدينك بالمويه والصابون ما بيديك الحبة دي. عامر، ناس الرش بيجونا 200. بيجونا بعد الدافنه. يا مرة انت دايرة تبقى البقت عليك كرار تبقى علي انا؟ لا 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 لا. امي رجالي شنو ما نمشي لا، عايز المركز؟ نمشي المركز. الكرار ده انت عارفه ما في شيء موته الا لانه قعد بمرضه في البيت وما مشي المركز. لا لا لا، نحن طوالي اول ما نحس باي شيء نمشي المركز طوالي. نمشي المركز. يلا يلا. ارح ارح أرح. أمركم، أمركم، يلا. Don't know who you're talking to, so let me clue you in. I am not in danger, Skylar. I am the danger, the danger. خاشي ال game ده يا اخ solo squad وماسك لي ورقة وقلم وقاعد اجهز في العتاد معلومة.